بعد زين والله. اقول ليش ترى فيديو، ليش كفختيني؟ لا انت سخيف، يعني صار ساعة انا اعدل بنفسي، عبالي انه الصورة تطلع فيديو. يابا شلونكم؟ هيك بكيفي. لا، مو هيك بكيفك. لويش؟ لا تحكي هيك. لا والله. مان. ما اريد انام. ما خليك تنامين. لا، ليش ما تخليني انام؟ اريد انام. ايش مزاج جو، يلا نام. شو ايش قد هذا؟ 15. ايش قد؟ 10. ايش قد؟ 35. هاي 100، bye bye. مروان، قول مروان. مروان. بوان. تتابعت لبابا يعني ما أدري شو والله. تتابعت ابوها. مروان، انا مسوي diet، اكل هالسوالف، انت شبيك؟ والله هيك، لين اليوم راح الكوكوك يعني فضايح. ليش بكل عزلة طامة؟ كيف مزاج. هذا التمر هندي ما شغلاوه، جبته لحد هسه عندي وما ادري خلاص. مروان اجى بيومين طير نص العلبة. والله الله في شيء حق القرآن. اوي الله، مروان، شنو هاي محابسك تلعب النفس؟ لا، ايش بيهم يخبرون. والله ما لايقات لك. حتى الشعر ما بزون دخل الحلقة. كان عندي طلعة. خدشو خدشو خدش، مروان لا تاكل هيك، تضوجني. ما كيف صار خاطر. تضوجني، اعدموني، اشنقوني، ما اكل يوم واحد طلع صوت. اي كافي مروان، please، كافي كافي. مروان عنده قصة عظيمة ويا التفاح. ويلي الله، والله العظيم. تذكر ايام المدرسة؟ احكي احكي. لا تحكي. اقول. لا. يا بعد يطلع صوت، ما يجوز، يا الله. التفاح عبارة عن تفاحة، إذا أكلتها فإنك هذه خلاص، عشان ما كان جاي ناكل حب. طني طني حط احسن لي. أخ الله، أكلك أكلك، لا لا، أكلك. ايش قد ياكل، يا الله، حلقة ولا يوقف مروان. يا الله، قاع قاع الله.